بسم اللہ الرحمن الرحیم سبق نمبر 10۔ اس سبق کو پہلے ہم نے ہجی ادا کر کے پڑھا تھا، اب اس سبق کو ہم روانگی سے پڑھیں گے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ قال صراط ھذا ذالک کانوا قالوا له سوف قول فيه نوحيه به ليس بين عذابا متاعا طاغى شكورا غفورا داود خوف يوم قيل حيل رسوله إليه عليه صوابا مآبا صلاة زكاة رسول محفوظ مقامه ختامه لوح حول دين بشير قومه هدينا بيننا زاهدين راكعون عيسى موسى صدور آوى قولا قوما ميقاتا منيرا شيئا هارون سليمان شهود قعود ودود يومئذ موعده كريم وكيل نوره أفرأيت موعظة موضوعة موعودة سميع عزيز يديه حيث غيب سماوات كلمات لشيء قريش بآياتنا مهادا عالم كتاب سلام أوزينا أوتينا أوحينا نوحيها آتوني آمنوا بي تديرونها فلا تملوا ما خلفتموني
فلا تلومونی ولا يحيطون